بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ازيكم؟ طبعا ده تاني فيديو ان شاء الله اسجله. انا اسلام، طالب بجامعة الازهر، قسم اللغة الاردية سنة رابعة. ان شاء الله النهاردة هيكون في حاجات او حاجتين جداد مهمين جدا. اول حاجة اللي هو كانش موجود في الفيديو اللي فات اللي هو الكلام، ان شاء الله هيكون موجود وبصورة كويسة. الحاجة التانية المفاجأة دي هسيبها لكم وانتوا بتتفرجوا على الفيديو، وان شاء الله تعجبكم. احنا كنا المرة اللي فاتت بدأنا كان بالملكية، بس كانت بداية مجرد ان هي تجربة بالنسبة لي. النهاردة بقى هنبدأ من الأول إن شاء الله من الصفر، وهي الحروف. الحروف في اللغة الأردية. الحروف في اللغة الأردية، اللغة الأردية عامة كده ماشي، هي كانت لغة شبه القارة الهندية ماشي. لما جت التقسيم حصل في سنة 47 1947 بقت الهند وباكستان. جت باكستان كتبت بالخط الأردو اللي هو الخط العربي اللي بيسموه الخط القرآني، الهند كتبت بخط سموه الخط الهندي وهو الديوناجري السنسكريتي، هي اللي هي حروف قديمة جابوها من زمان يعني وكده. بس فاحنا ان شاء الله هنحاول ان احنا بقدر الامكان نبسط الامور مع بعض، وهنبدأ من البداية. الحروف في اللغة الأردية بتتكون من ثلاث او اربع حاجات. خلينا نتكون من اربع حاجات. اول حاجة اول حاجة الحروف اللغة العربية. اول حاجة حروف اللغة العربية هي مستخدمة كلها كده بنفس كل الحروف مستخدمة في اللغة الأردية كاملة، مع طبعا اللي هو التغيير في نطق بعض الحروف. يعني مثلا الضاد ما بيعرفوش ينطقوها بيقولوا ظه، مثلا الحاء ما بينطقوهاش حاء بيقولوا هاء، مثلا الث احنا بنقول ث، لا هما بينطقوها سين عادي. يعني السين والصاد والث مشتركين في ايه؟ في حرف واحد. الطاء والتاء مشتركين برضو في حرف واحد. يبقى الحروف باللغة العربية تمام هي مستخدمة في اللغة الأردية. نيجي اللي بعد كده، يعني كده 28 حرف بتوعنا مستخدمين في. طبعا عندهم مثلا نيجي بعد كده للحروف الفارسية. في 4 حروف فارسية على الحروف العربية مستخدمين في اللغة الأردية. أول حرف من الحروف الفارسية البي اللي هي الباء وتحتها 3 نقط زي ما انتم شايفين كده. بي واللي بتنطقها في الانجليش بحرف البي التقيلة. بعد كده حرف التشي واللي هو الجيم 3 نقط تشي زي ما انتم شايفين كده. تشي برضو بينطق في الانجليزي السي اتش. بعد كده الجي اللي هو الراء فوقها 3 نقط، ده مش مستخدم، يعني يعتبر قليل جدا في اللغة الأردية، معدوم بمعنى أصح. بعد كده الجا اللي هو حرف الكاف وعليه شرطة زي ما انتم شايفين كده. الجا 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 اللي هي زي حرف الجي في الانجليش تمام كده. بعد كده نيجي للقسم الثالث معذرة، نيجي للقسم الثالث في اللغة الأردية، وهي الحروف المعدلة أو بيسموها الحروف الهندية القديمة. زي ايه بقى الحروف الهندية القديمة؟ أول حاجة ت اللي هو التاء بدل النقطتين حاطين طاء صغيرة، يبقى احنا بنسميها كده مصريين تاء الطوئية بحرف الطاء. يبقى بنقولها ت. عشان نقولها لازم نرفع اللسان كده تمام لفوق. ت على سقف الحنك بطرف اللسان ونقول ت. يبقى ده اسمه حرف ت وبيكتب زي ما انتم شايفين كده ت. نيجي للحرف الثاني وهو دال. برضو نفس الكلام ونفس النطق، بنقلب طرف اللسان بنحطه في اعلى سقف الحنك وبنطلع مع نفس بسيط كده د زي ما انتم شايفين كده. نيجي بعد كده عارفين الالدغ في حرف الراء، فهو نفس الكلام ر. خلاص مع بعض كده وبرضو بيكتب زي ما انتم شايفين. نيجي لبعد كده اللي هي القسم الرابع والأخير من أقسام الحروف في اللغة الأردية، وهي الحروف المركبة. الحروف المركبة تمام تتكون من شقين. أول حاجة الشق الأولاني الباء زي ما انتم شايفين والهاء. الباء والهاء لما يجي في الاسبلنج بتاعها بيعتبروا حرف واحد، فبالتالي ده اسمه حرف مركب.
والحروف المركبة بتتكون من الباء والهاء، والباء التقيلة والهاء، والتاء والهاء، والتاء والهاء، والجيم. طبعا الجيم احنا بنقول عليها جيم قاهرية، لا هي جيم، جيم والهاء، والتشي والهاء، والدال والدي والري، والراء والري، والقا والجا، واللا والميم والنون. لام وميم ونون، بس دول مستخدمين قليلا في اللغة الأردية. يبقى احنا كده خلصنا الثلاث أقسام بتوع الأربع أقسام بتوع الحروف. معذرة. نيجي لحرف الواو. حرف الواو تلاقي مثلا الشمال ينطقوا واو، وتلاقي في الجنوب ينطقوا في. ماشي. فده على حسب نطق كل منطقة، والنطق ده صح والنطق ده صح. تمام. على حسب بقى اللي احنا بنسمعه من اهل اللغة. لو نطق الكلمة دي بحرف الواو بننطقها بحرف الواو، نطقها بحرف الفي بننطقها بحرف الفي. خلاص كده. ديوار وديفار وهكذا. نيجي مثلا بعد كده في حاجة اسمها نون غنة، ودي بتطلع من الخيشوم. يعني مش هعرف ان انا اطلعها لكم غير بمثال، مثل كلمة صامب يعني ثعبان. صامب. هل انا ما قلتش نون فقلت صامب، طلعت صوت من الخيشوم كده. تمام كده. ايه تاني مثلا في حروف تاني متنازع عليها او في اختلافات في الحروف. تمام. ان شاء الله دي بداية صغيرة، ودي الحروف مع طبعا تكملة ان شاء الله فيما بعد. واتمنى ان حضراتكم تفيدونا وتشاركونا باي مقترحات او اي استفسارات عن اي حاجة. احنا موجودين دايما ان شاء الله على الفيسبوك، على الجيميل، على الياهو، على برضو على الفون، على الواتساب، وعلى اليوتيوب ان شاء الله. واتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقة، وشكرا لكل المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.